Azoul, assalamu alaikum, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. فوالا اليوم حنهضروا مع بعضنا على هاد النبتة اللي نسموها ديفنباكيا. لا ديفنباكيا هذه سيت اون بلانت دانتيريور ديكسيلونس باغ اكسيلونس، هي نبتة منزلية بامتياز. وين هاد النبتة دات بزاف رواج في السبعينيات في اوروبا، حيث ما كاش منزل ولا سوسيتي ولا انتربريز تدخلوا لها ما فيهاش هاد لا بلانت. شوفوا هاد لا بلانت اللي الفياج تاعها يزينها بزاف. فوالا كي تعاملوا مع هاد لا بلانت دو بريفيرونس تلبسوا لي غون، فوالا دو بريفيرونس باسكو سي اون بلانت توكسيك ومن بعد نهضروا عليها. دونك قلنا هاد لا بلانت دات رواج في لي زاني 70 في اون اوروب، دات شيعة كبيرة. وهاد لا بلانت باش نعتنيو بها باش تزدهر ما كيما راكم تشوفوا هكايا. ريغاردي نوريها لكم دو تو لي كوتي كيما راكم تشوفوا. سي اون تري بيل بلانت اللي باش تزدهر لكم هكا لازم نعرفوا الاحتياجات تاعها، الاحتياجات ولا المتطلبات، سي زيكزيجونس واش تحب واش تطلب. دونك هاد لا بلانت الي دوريجين de l'Amérique latine et centrale. هي من أصل أمريكا الوسطى والجنوبية ولا اللاتينية، حيث أنها تنتمي لعائلة لي زاغاسي. نفس الشيء مع لا مونستيرا اللي كنا هضرنا عليها من قبل، ونفس الشيء مع البوتوس والألوكاسيا. وشوفوا لي فيديو اللي سبقوا راني هضرت على البوتوس وين سميتو البوتوس روعة المنزل، وزيد هضرت على لا مونستيرا ولا لوكاسيا، روحوا تشوفوا لي فيديو تاعي اللي مقبل. دونك هذه دوريجين تروبيكال، سي اون بلانت دوريجين تروبيكال. دونك تروبيكال لازم الحراره تكون معتدله والرطوبه تكون شويه نسبيا عاليه. دونك توجور لا تمبيراتور مليحه، دي تمبيراتور يكونوا شويه طالعين، وليميديتي اوسي لازم تكون ليميديتي طالعه ريلاتيفمون élevée ليميديتي. دونك واش نديروا لها pour ليميديتي؟ il faut la pulvériser بالماء هكا. c'est une opération اللي لازم كل يوم نديروها لها ولا un jour sur deux. voilà ها c'est une affaire même pas d'une minute. هايلك راكم تشوفوا. فوالا هي تحب هذا الشيء، هي لا مونستيرا لا لوكاسيا كنا هضرنا عليهم، لو بوتوس كاع هادو يحبوا هاد لو جيست. الحمد لله يا ربي يحبوا هاد لو جيست. دونك قلنا هاد لا بلانت الي توكسيك، جو لا déconseille fortement pour les foyers اللي فيهم des enfants. دونك انتبهوا بزاف pour les parents اللي عندهم les enfants de préférence ما ديروهاش في الدار، خاطرش لي زونفون ما نقدروش ديفون ما نقدروش نتوقعوا التصرفات تاعهم. دونك لمسوها ولا السيلو من هذيك لاسيف، هذيك لاسيف كنت تدخل في الفم ولا في العينين راهي دير مضاعفات كبيره. دونك هاد لا بلانت كان اللي يسموها في لوروب لا بلانت دي سورموي، سيتادير لا دخلت لك في الفم تقدر دير لك ان باراليزي في لا لونغ وفي الحنجره تانيت لا غورج. دونك فو فايي شويه. دونك لي عنده لي زونفون سي با لا بين. هذا هو النصيحه اللي نمدها لكم. وهاد لا بلانت هي الكران لي فروا تخاف في البرد. دونك في لا بيريود ايفرنال ما لازمش تخلوها برا راح تكروفي لكم. في الصيف معليش ديروها في لافيروندا في البالكون تو سا، توجور بولفيريزي، توجور رشوها بالماء. مي في الشتاء لازم تدخلوها للدار، دونك لا ديفنباكيا فيها تاني فيها دي فاريتي واحد اخرين. هذه رانا نشوفوا لا باناشور تاعها هكا. كاين كان لي هذا لو كور تاع زالونتور كاع تاع هذا العرق الوسطاني يجي كاع بهاد لا كولور، ما يجيش ديتاش، ما يجي شغل يجي على جهه، يجيك شغل اون بوند هكا بصفراء كيما راكم تشوفوا.
تاني توش لازم نقول لكم عليها. دونك هذه تقدروا هذه ما تحبش زعما لي بو كبار. شوفوا البو تاعها هنايا، البو تاعها ضيق بارابور الفوليوم تاعها. دونك كيما لا مونستيرا تاني ما تحبش لي بو الكبار. مي كي تبدلوا البو تبدلوا سوا في الربيع موان افريل ماي ولا في الخريف، مي دو بريفيرونس في الربيع تبدلوا لها البو. كي تبدلوا لها البو جوست لي فوقها بشويه ماشي بزاف، ماشي تجيبوا بو قد سخط لا سينو تولي ديفلوبي في لي راسين على حساب الفياج تاعها وحنا نسحقوا الفياج. ان بليس دو سا هاد لا بلانت تقدر مع الوقت تخرج لكم اون فلور. لا خرجت لكم اون فلور غير قطعوها، خاطرش القوه تاعها كاع تمدها في هذيك لا فلور، والفياج تاعها يبدا يصغر يتوسع وما تخرجش بزاف الفياج. هنا رانا نشوفوا راهي تخرج اون نوفيل فاي، منعرف راكم تشوفوا معايا لا فوالا اون نوفيل فاي نيحه تخرجها. هذه هي دونك قلت لكم بور لي فواي اللي عندهم لي زونفون il vaut mieux ما تجيبوهاش. بور ديار اللي ما فيهاش لي زونفون جيبوها، وكي تتعاملوا معاها لبسوا دي غون. اون سي جامي انا نقول لكم نلبسوا دي غون، سي جامي تقوسوها ويسيح الماء، سينو هكا نورمال ما حيصرا والو. و تاني قلت لكم في الشتاء لازم تدخل الدار تبدلوا لها البو في الربيع افريل ماي، تحب ترشوها بالماء. هادو هما النصائح اللي نقدر هاد لا بلانت ما لقاوهاش بزاف في الجزائر اخاطاش شويه غاليه وعلى بها الناس ما تشوفوهاش الكوربا لي غو غاليه. دونك ان سوجي كيما هذا نتوقع بالك يلحق حتى 4500 فوالا. دونك لو بري تاعها شويه غالي، مي سي اون بلانت لي شويه ريزيستانت ماشي اللي من هذوك لي سونسيبل. قلت لكم هذيك هاد لا فاريتي الي ريزيستانت بارابور لوطر اللي قلت لكم تجي في القلب تاعها كاع صفر. دونك هذه هي. لا كان عندكم اسئله ولا اطرحوهم عليا ما كاش مشكل، ولا حبيتوا تشوفوا لي زوطر بلانت كيما لا مونستيرا لو بوتوس روحوا لي فيديو اللي سابقين راكم تلقاوهم في لا بلاي ليست. Donc voilà, j'ai partagé avec vous la fameuse plante que j'adore beaucoup. Ok, partagez ou likez. À la prochaine. Au revoir. تهلاو في روحتكم بالسلامة.